كون صريح معي. زهير مراد يلي من هو وعمره صغير مسك القلم، كان يمسك القلم ويرسم يمكن قبل غير فساتين وبعدين فساتين، واليوم وبعدين الإبرة اللي عم تمسكها وصلت للعالمية. بتلاقي إنه لو كنت قاعد ببلد غير لبنان كان عطيك أكتر؟ اكيد. ايه بعتقد مش اكيد 100%. لانه صراحه انا وزملائي اذا بدك المصممين الازياء، عم بحكي عن المجال تبعنا، اكيد بمجالات تانية لبناني نجح بكل شيء، بس بمجال الازياء نحن في كتير بلدان بالعالم ما كنت سامعه بلبنان. في كتير عالم ما كانوا يعرفوا لبنان، يعني مفكريننا نحن يمكن بعدنا بالصحراء والجمل والخيمه وما بعرف شو. بالعكس نحن انا برايي الموضه هي اذا بدك اللي بتعطي انطباع حضاره البلد، او قد ايه هيدا البلد متمدن ومثقف فلبنان من خلال الازياء اللي انا قدمتها واللي لبستها اهم نجمات هوليوود والعالم، والكلاينتس تبعي اللي من جميع انحاء العالم، هن كانوا مسج يمكن اندايركتلي انه بس يقولوا اللبنانيز ديزاينر، ما بيقولوا مثلا زهير مراد، لا زهير مراد اللبنانيز ديزاينر. هذا الشيء كثير بيشرفني وافتخر فيه، انه من هالبلد الصغير بالشرق الاوسط يلي ما كثير هالقد معروف، انه قدرت من خلال هالفن او هالمهنه يلي انا بمارسها انه اقدر اوصل للعالم وباعطي هالقد صوره حضاريه عن لبنان. زهير مراد نقل اليوم. السنين المقبلة أنت اللبناني الناجح شو مشاريعك؟ أنا إنسان شو كتير، حلمك؟ أنا إنسان كتير بطبعي طموح، بس نفس الوقت ما كتير باخد ريسكات كبيرة. بشرب قد ما في تكون ريسكاتي إجمالا 90% تكون إنه ظابطة. أكيد فترة الكوفيد إذا بدك يلي هن هالسنتين ثلاثة جمدت كل أشغال العالم من ضمنهم نحن يلي تضرينا مش بس بالكوفيد بمليون قصة بلبنان. بس بما انه عندي شركتي بباريس وشركه بسويسرا، فنحن التيم هونيك عم نضل نشتغل لا نعمل اكسبانشن اكثر للبراند، نفتح بوينت اوف سيلز اكثر بالعالم، نشوف وين فينا بعد نفتح ستورز كمان ملك زهير مراد او فرانشيز. عم نشتغل على البارفان كمان، كنا مبلشين فيها قبل الكوفيد، اجى الكوفيد ووقف كل شيء، هلا رجعنا بنبلش من اول وجديد. يعني في كتير مشاريع ما بدي احكي كتير عنها لانه بعدها يمكن ببداياتها، بس الاشياء الكونفيرمد هي انه لاين البريتا بورتي يكبر اكثر، الاكسسوارز مثل ما قلنا البرفيوم ومشاريع ثانيه ان شاء الله. وقت سألوا عرفوا المكتب انه عندي مقابله مع زهير مراد، كلهم صار عندهم اسئله بدهم يعرفوها. علاقتك مع جيلو، شو هالعلاقه الخاصه اللي مع جيلو مثلا؟ بتعرفي انا عاده بس التقي بالشخص يا بيكون في هيك كيمستري او في بتحسي انه بتتفقي معه او لا. بحب الاشخاص يلي هن عفويين، يلي هن داون تو ايرث هامبل، منهم اشخاص شايفين حالهم مين ما كان يكون. انا لو اهم شخص بالعالم وعنده هيدي شوفة الحال انا ما بحبها هي النفسيه. فلما التقيت فيها كانت اوريدي هي بلشت تدرس من عندي كذا مره، لما شافتني وصرخت وعبطت وحسيت هالقد عن جد بقد ايه بتحبني وقد ايه معجبه بشغلي، صار في شعور متبادل بيني وبينها. والاحلى والاحلى انه ولا نهار كان عندها انترفيو سالت عني الا ما حكيت وجاوبت باشياء يمكن اكثر بكثير ما انا عن جد بستاهل. انسانه كثير محبه، كثير قريبه على القلب، مثال المراه الناجحه الحلوه، الارتيست، الام، الاخت، الصديقه، فيها كل الصفات الحلوه. علاقتك بشاكيرا؟ علاقتي بشاكيرا مش قد جيلو اكيد، لانه ما كثير التقينا مع بعض ولا كثير لبست من عندي. هلا ليتلي اكيد لبست من قبل كثير، بس هلا ليتلي كمان اخذت شيء من يومين. بس بحب اتواصل معها اكثر، ما ثاقبت الظروف، بركي ان شاء الله بالفيوتشر اكيد. في شي شخصيه عالميه بيطلع على باله زهير مراد تلبسه بعد ما لبست من عند زهير مراد؟
اجمالا كان عندي هيدا الشيء من زمان، يعني كنت دائما اقول لهم مثلا فلانه فلانه فلانه، بعدين صاروا تقريبا لبسوا كلهم من عندي. ما بقى في شخصيه معينه اذا بدك من الموجودين حاليا. بس كل مرة لبست من عندي أعطت روح مميزة للدرس اللي لبسته وأعطته شخصيتها، وهذا الشيء المهم لأنه الفستان لحاله بلا جسد المرأة وروحها ما له حياة. في حدا ما بتحب يلبس من عندك؟ في عالم ما بتشبه إذا بدك البراند أو الإيماج تبعنا. بحترم كل العالم، بحب كل العالم، بقدر كل شخص بيقدم فن كان على المسرح أو تلفزيون أو سينما، بس في أشخاص يمكن ما أنا بشبههم ولا هن بيشبهوني. اليوم المسؤولية أكتر أنت كرجل أعمال أو كوقت بترسم الكولكشن وبتكون عم بتنقي القماشات وعم ترسم؟ لا، المسؤولية بالأساس هي كديزاينر، كإنسان، لأنه أنا كتير بشدد أنه تصميم الأزياء هو بارت كبير منه فني أكتر منه بزنس. أكيد الكوتيل بزنس كتير مهمة. هلا الكوتيل بزنس في كتير عالم يقدروا ياخدوها عني أو اتساعد معهم، بس كوتيل ديزاين لازم أنا ضلني يكون على الشاردة والواردة، يعني from A to Z. الشعور قبل لحظات من فاشن شو، وقت اللي بيكون عندك فاشن شو وعم بتحضر له كل مرة، بتحس حالك كل مرة عم تعمل فحص أو لا صارت عادة ما لإلك؟ انا بقول لهم مثل تلاميذ المدرسه على طول عندك بس عندي كذا فحص بالسنه، هي المشكله. لا بعدني عن جد كل فاشن شو بحس كانه اول مره. اكيد هلا بتصيري مرتاحه اكثر نفسيا وواثقه اكثر بعد سنين خبره، بس هي رهبه البوديوم والديفيلي والباك ستيج والامبيونس والشيء اللي بنعيشه كثير عنده هيك. بصير قلبي يدق بسرعه وبعرق وكانه اول مره عم بعمل فاشن شو. مع انه الفريق على التيم عندك بخبرني قديش بتضل، لو قد ما بتكون انت لأنه معصب او بيشوفوني هيدا من بضل برا متماسك. ايه شكلي من برا شخص كتير رايق، بس من جوا بكون عم بغلي. انا بدي اتشكرك، وانا كمان. وان شاء الله نكون كلنا قادرين اليوم نعطي اكثر واكثر لهالبلد يلي بيهمنا وغالي على قلبنا، ونقدر نوصله اكثر واكثر للعالميه ونساعد كل شخص تيبقى فيه وما تكون عم تكتر الهجره ان شاء الله. واكيد انا بضم صوتي لصوت النهار، هالجريده يلي وعينا عليها وبنفتخر فيها، انه صوتها يضل عالي وديكا عم بيصيح. يعني هذا اللي نحن عم نجرب عامله، مثل ما انت عم تتواجد بالعالم عم نتواجد بالعالم، ان كان بالعالم العربي او بالعالم، تنقدر نستمر ونكفي ونعلي صوتنا اكثر. وان شاء الله هالحمله كل انسان يكون عم يمسك لبنان بقلبه ويرجع بطريقته لنهوض لبنان، ريدريس لبنان من كل النواحي، ان كانت التربويه والثقافيه والسياحيه والفنيه والاعمال، والشباب اللي عم بتهاجر نقدر لا نرجع هن يرجعوا على لبنان تو ريدريس لبنان، لانه كمان بدنا اياهم تو ريدريس لبنان، واللي منه قادر يرجع يساعدنا تو ريدريس لبنان من هونيك. ان شاء الله خير يا رب.